بالنسبه للناس اللي كيعانيو من الكحه، من السعال الحاد، من الضيق في التنفس، ها هي الوصفه اللي ما عمركم تستغناو عليها. الوصفه اللي الرحمه ديال سيدي ربي كتقوي الجهاز ديال المناعه، كتاتاكي لك الفيروسات، كتحارب ديك الكحه اللي كتكون معشه في الصدر، وغتهنيكم من الكحه، من داك الضيق في التنفس. وصفه من اقوى الوصفات، وغادي تفيد حتى الوليدات ديالكم اللي ما كيبغوش يشربوا الدواء. هاد الوصفه غتحيد لهم الكحه، داك التعفنات، غادي تقوي لهم المناعه ديالهم. وصفه طبيعيه بامتياز، جربوها غترحموا لي عليها الوالدين. وما تنسوش انكم تبارطاجيوها الماكسيموم توصل اكبر عدد من الناس. وما تنسوش كذلك تخليوا لي واحد لايك للفيديو. الله يخليكم مما العزيزه. غندوي على بركه الله. الوصفه سهله وبسيطه. غتاخذوا الشريحه، غتاخذوا التمر، غتاخذوا الزبيب اولا العنب المجفف، غتغسلوهم، غديروهم من بعد ما تغسلوهم تعمروهم بالثومه، وغتفوروهم وديروهم فواحد القرعه وتخويو عليهم زيت البلديه، وتبقاو تاخذوا معلقه قبل الفطور ومعلقه قبل النوم، جوج مرات في النهار. راها زوينه بزاف هاد